السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم الحلوى بدون فرن، حلوى اقتصاديه. المقادير كيف شفتوا معايا كنحتاجوا البسكوي، كنحتاجوا الشكلاط، شويه ديال الزيت باش ندوبوا داك الشكلاط، ونحتاجوا كاكاو مهرمش، ونحتاجوا شكلاط ديال الدهن اللي بغيتو كيبقى اختياري. يمكن لكم تستعملوا شكلاط ديال الدهن او تستعملوا الكاناش باش ما بغيتو دعمروا هذا البسكوي ديالكم. عندي هنايا بالنسبه للطريقه، عندي ديك الشكلاط ديالها في كاسرون، زدت عليه واحد شويه ديال الزيت، وغنديروا حمام ريم او ديروه في الميكرو اوند يدور لكم داك الشكلاط اللي متوفر عندكم. غندوز دابا البسكوي. البسكوي البنات اللي مهرس ما تستعملوش، كنستعملوا على البسكوي اللي صحيح. انا استعملت هذا اللي مربع، اللي مستطيل كبير المستطيل. يمكن لكم تستعملوا مربع داير اللي متوفر عندكم في الدار، يمكن لكم تستعملوه. فرغته بحال هذا الشكل هذا على السطح العمل كيف شفتوا معايا بحال هكا. المهم الطريقه راها سهله وواضحه. غنجيب هنايا شكلاط ديال الدهن نعمرته في هذا البوش هذا، وغنقطعو باش نعمر به البسكوي ديالي بحال هذا الشكل هذا. بالنسبه للحشويه البنات كيبقى اختياري، انا درت هنا شكلاط ديال الدهن، يمكن لكم تستعملوا الكاناش او اي حشوه كتفضل. يمكن لكم ديروها، يمكن لكم تدهنوا معاه بالمربى وتغمسوهم في الشكلاط، كيجيو رائعين تاكا وكيجيو بنان. بالنسبه للشكلاط انا درت شكلاط ديال الدهن، يمكن لكم تستعملوا شكلاط المرسو دوبوه وعمروا به البسكوي اللي بغيتو. صافي غندوز بحال الشكل هذا، وحدي كنعمرها وحدي لا. صافي وغندوز نلصقهم بين نلصقهم البسكوي ديالي بحال هذا الشكل هذا. ولا كيما جبركم كتلصقوا فيهم ما تضغطوش عليهم بزاف، الا ضغطتوا عليه راه غيتهرسكم البسكوي. ضغطوا عليه ضغطه خفيفه ظريفه البنات. صافي بحال هذا الشكل هذا كيجي الشكل ديالو رائع وسهله بزاف بزاف. اسهل منها راه ما كاينش لكم. ما تضغطوش عليهم بزاف باش يبقى محافظنا على الشكل ديالو. غندوز نوجد معكم باش نزوقوا هذه الحلوه ديالنا. نحتاجوا هنايا شكلاط ذوبته مع شويه ديال الزيت، غنزيد عليه كاوكاو مهرمش او استعملوا اللوز مهرمش اللي متوفر عندكم. هذا الكاوكاو اللي غتستعملوا او لوز حمروه، ضروري ما تحمروه باش يجينا مقرمش. صافي غندير بحال هذا الشكل هذا، ديتو بقيت كنخلط. صافي بحال هذا الشكل هذا، الطريقه راها سهله. ودابا غنجيب الحلوه ديالي ونبدا كنغمسها بداك الشكلاط ونديرها. ضروري انكم تستعملوا هذا الورق هذا باش غنديروا فيه الحلوه ديالنا بحال هذا الشكل. الطريقه المهم راها سهله ماهله كيف قلت لكم. غنزيد نجيب الحلوه غنديرها في داك الشكلاط مع داك الكاوكاو وغنضغط شويه بحال هكا كيف شفتوا. مع ضربت معلقه فرشيطه في الكاسرونه باش ينزل لي منها داك الشكلاط الزايد. ضروري ديروا ديك العمليه هذيك ملي تهزوا الحلوه ديالكم، ضربوا فرشيطه فوق داك الكاسرونه باش ينزل لكم الشكلاط الزايد. وما كتحطوا الحلوه ديالكم خليوها واحد شويه وديروا كي درت انا، ميلوها شويه باش داك الشكلاط الزايد ينزل منها، باش ما تجيناش عمرها بالشكلاط بزاف، باش ما تجيناش فيها شكلاط بزاف كيف قلت لكم. صافي كنكحجوها بحال هكا، ميلوها بحال الشكل هذا. صافي ونبقى انا ماشي كنسالي الحلوه ديالي كامل. انا هنايا يمكن لكم تخليوها بحال هذا الشكل هذا. انا غنزيد هنايا غنزوقها، لكن التزيين كيبقى اختياري. غنديرها كلها غنفرقها في سطح العمل. غنجيب واحد الشكلاط الابيض دوبته مع شويه ديال الزيت، عمرته في بلاستيك الغذائي، ودرت واحد الثقب ودرت خطوط بحال هذا الشكل. بعد ما زوقناها وبردات شوف الشكل ديالها كيف كيجي. وبالصحه والراحه، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم.